صباح الفل وصباح الورد وصباح العسل على الناس الحلوة اللي صاحية زي بدري كده. الله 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 على صوت العصافير. بصبح على كل الناس الحلوة اللي هتشوف الفيديو ده. صباح الفل عليكم، وصلوا على سيدنا الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. يا بنات يا حلوين يا ستات يا طعمين، عايزين دايما طول ما احنا واقفين بنغسل مواعين، بنروق شقتنا، متضايقين، عندنا أرق، عندنا ملل، عايزين نصلي على سيدنا النبي. الصلاة على سيدنا النبي دي والله العظيم سحر، معجزة، فيها حاجات حلوة محدش يتخيلها. عن تجربة، والله يا ربي عن تجربة. جه عليا فترة كده، ما كنتش لساني بيبطل الاستغفار والصلاة على سيدنا النبي. والله يا ربي، والله يا بنات، والله يا هوانم يا حلوين، ما كان بيعدي اليوم إلا وفي حاجة حلوة بتحصل لي في اليوم ده. عن تجربة، جربوا جربوا وشوفوا. آه الاستغفار ده حاجة حلوة قوي، تجديد توبة. بنقول لربنا سبحانه وتعالى انه لو زعلان مننا، يعني اكيد كلنا بنعمل حاجات في يومنا واحنا صغيرين. فاكيد طبعا كلنا محتاجين ان ربنا يستغفر لنا ويتوب علينا وانه يتقبلنا يا رب من الصالحين. اللهم امين يا رب العالمين. طبعا انا بوريكم السما الحلوه الجميله الصافيه دي، ماشي. طبعا انا ما عنديش يعني فيو حلو علشان اصوره، ماشي. فما لقيتش احسن من السما، ما لقيتش احسن من السما ان احنا نقعد نتكلم، ماشي. ان احنا نقعد نتكلم مع بعض شوية، نقعد نتكلم مع بعض شوية، خلاص. وندردش في اي كلام، يعني هي دردشة في اي كلام كده، ان احنا عشان يومنا يخلص ونبقى حاسين بالطمأنينة. شغل بيتنا بيخلص بسرعة، احنا نقف نعمل ايه واحنا بنروق مطبخنا؟ ده اكتر حاجة ممكن تخنق الستات كلها على فكرة، وانا منهم. انا طول عمري بكره تشطيب المطبخ، والله بكرهه، يعني كره السنين. ولكن بيجي عليا اوقات كده آه، بحب انا اقف اعمل بقى. انا مزاجي رايق الحمد لله وكده، مفيش حاجه مضايقاني، بقف اشتغل واغسل المواعين. طول ما انا بقى بشطب المطبخ كله آه، بستغفر ربنا وبدعي ربنا. استغفر الله العظيم رب العرش العظيم، استغفر الله العظيم رب العرش العظيم واتوب اليك يا رب. طول ما انا واقفه، طول ما انا واقفه انا بستغفر ربنا وبجدد التوبة، وبصلي على سيدنا النبي على قد ما بقدر. أنا قاعدة السبحة العادية خالص، العداد ده، كلنا عندنا العداد ده، ما يسيبش ايدك. آه، كده يعني نسبح واحنا واقفين برضو من غير سبحه. مش عندك سبحه، مش عندك مستحيل طبعا. مفيش بيت ما فيهوش سبحه، وما فيش بيت ما فيهوش العداد الصغير البسيط ده، ان احنا نعد بيه عشان نصلي على سيدنا النبي مثلا، على قد ما نقدر، على قد ما نقدر، خلاص. هتلاقي اليوم حلو، وخلصتي شغل بيتك، وخلصتي كل اللي وراكي، وانجزتي كل حاجة، وانتي مبسوطة وعندك طاقة ونشاط وحيوية. انجزتي كل حاجة. طبعا هبقى اخدكم معايا واحنا بنشطف في المطبخ وكده، علشان نقعد ندردش برضه في كلمتين كده، وفيهم الصيغة على سيدنا النبي زي ما تحبي. ربنا هيشوف قلبك، هيشوف قلبك، هيبص لقلبك كده، انت صادقة ولا لا. وهي فعلا، لان احنا بنقول لربنا يعني يا رب سامحنا وتوب علينا، يا رب ارفع عنا البلاء والوباء، يا رب ارفع غضبك ومقتك عنا وعن أمة محمد. اللهم آمين يا رب العالمين. يا رب يا رب ما تحرمنا من رحمتك وغفرانك يا رب العالمين. اللهم يا رب ينور قلوبنا جميعا يا رب، ويرفع عنا البلاء، ويخف عن أمة محمد
الأحزان، وارفع عنا جميع الأمراض والأسقام، اللهم آمين يا رب العالمين. آه، خلي دايما صيغة الصلاة على الرسول، ودايما الصلاة على الرسول كده ملازماكوا، ما تنسوش أبدا أبدا، ما تغفلوش. إن غفلتوا ارجعوا تاني وصلوا على سيدنا النبي، ارجعوا تاني استغفروا ربنا، ارجعوا تاني جددوا التوبة، ارجعوا تاني جددوا العهد بينكم وبين ربنا سبحانه وتعالى. هتلاقي حاجات حلوة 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 قوي قوي بتحصل لكم. وانا في حاجات حلوة كتير كتير، انا في حياتي نعمة بحمد ربنا عليها في اليوم مليون مرة. يا رب يديم علينا نعمته، يا رب يديم علينا الناس الحلوة اللي في حياتنا، يا رب يديم علينا محبة الناس يا رب العالمين، اللهم امين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.